صباح الخير عليكم أحلى متابعين في الدنيا. النهاردة كنت برتب الفريزر بتاعي، يعني علشان تحضيرات الشهر الفضيل. اللهم بلغنا شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين بإذن الله. كل عام وحضراتكم طيبين. ولقيت لفة من الجلاش وفكرت أعملها فطيرة مشلتتة. يلا بينا نسمي الله ونبدأ مع بعض. دي لفة الجلاش بتاعتنا حوالي 500 جرام. هنجيب بولة فاضية وننزل فيها بعلبة صغيرة من الزبادي. تاني مكون عندنا هو القشطة، والقشطة بتاعتي أنا بجمعها من وش الحليب واشيلها في الفريزر، والمقدار اللي هتشوفوه ده حوالي معلقتين كبار من القشطة. بعد كده هننزل عليهم بربع كوباية من الحليب. عندنا كمان كوباية إلا ربع من الزيت النباتي والزبدة. يفضل إنها تبقى زبدة مش سمنة علشان الزبدة بتبقى أفضل في الوصفة بتاعتنا. معلقة صغيرة من السكر، نص معلقة من الملح، معلقة صغيرة بيكنج باودر. وهنقلب كل المكونات بتاعتنا. انا استخدمت المضرب اليدوي زي ما انتم شايفين. هنقلبها لحد ما توصل للقوام اللي هتشوفوه معايا ده دلوقتي. بعد كده هنجيب الصينية بتاعتنا وهندهنها بالزبدة، وهنبتدي ننزل بالجلاش بتاعنا. هننزل بنص الورقة جوه الصينية ونص التاني بره، تقدروا تخلوهم ورقة او ورقتين مش هيفرق. وهندهنهم زي ما انتم شايفين بالخليط اللي احنا عملناه. الموضوع سهل جدا وبسيط زي ما انتم شايفين كده بالظبط. وطبعا إذا كان عندنا ورق من الجلاش، ورق يعني متقطع من الجلاش، ده بنخليه دايما نخليه في نص الصينية زي ما انتوا شايفين كده. بندهنها طبعا كويس جدا. دول ورقتين بخليهم دايما كده، الورقتين دول في بداية الفيديو على جنب، علشان في الآخر خالص أغلب بيهم الصينية زي ما انتوا شايفين، عشان يظهر شكل الصينية بتاعتنا بشكل متناسق. بدهن وشها ببقية الخليط اللي معايا. طبعا الفرن بتاعي شغال على درجة حرارة 180، بتاخد حوالي 25 ل 30 دقيقة. بنشغل في آخر دقيقتين الشواية، بس بنهدي الشواية. وهنا بعد ما طلعت معانا بجد الفطيرة بتاعتنا طالعة حلوة قوي وطعمها حلو قوي. هتشوفوها معايا من جوه عاملة ازاي. وده كان الفيديو بتاعنا، بتمنى إذا عجبكم شير كتير، لايكات كتير، عايزة أعرف رأيكم في الوصفة. واستنوني دايما في وصفات جديدة في المطبخ مع سنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.